لكل مقيم في المملكة عاوز تحمي نفسك من تلاعب الكفيل وإصدار خروج نهائي تعسفي عند تجديد عقد العمل وفترة الإشعار، وإزاي تضمن حقوقك داخل المملكة ضد تلاعب الكفلاء بالمغتربين والمقيمين. هقولك على شوية نصايح تخلي بالك منهم وانت بتمضي عقد العمل أو بتجدد عقد العمل بتاعك، وخاصة للمقيم اللي لسه جاي جديد المملكة. ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. لو بتفكر تشتغل في المملكة العربية السعودية، في وثيقة واحدة هي اللي بتحدد مسار تجربتك المهنية كلها، وهي عقد العمل. وفهم اللي جوا الوثيقة دي مش مجرد إجراء روتيني، لا، دي خطوتك الأولى عشان تضمن حقوقك ونجاحك. يلا بينا نكتشف أسرارها سوا. طيب، رحلتنا عشان نفهم الموضوع ده هتمر ب4 محطات أساسية. أول حاجة هنشوف ليه العقد ده يعتبر اتفاق مصيري، بعدين هنفرق بين الحقوق والمزايا، بعدها هنغوص في قائمة البنود الحاسمة، وفي الآخر هنختم بالكلمة الأخيرة اللي لازم تعرفها قبل التوقيع. خلينا نبدأ بالأهم. ليه العقد ده مهم للدرجة دي؟ لأنه ببساطة مش مجرد شوية ورق، هو فعلياً خريطة الطريق اللي بتحدد كل شيء في حياتك المهنية وحتى الشخصية في بلد جديد. مسألة حياة أو موت لسنتك المهنية، عبارة قوية صح؟ بس هي دي الحقيقة. العقد ده هو اللي بيفصل بين سنة من الرضا الوظيفي وسنة من التعب وعدم الاستقرار. يعني بكل بساطة العقد ده هو الحكم. لو حصل أي خلاف لا سمح الله، الكلمة الفصل ترجع للي مكتوب وموقع عليه هنا. وفي السعودية الموضوع رسمي أكتر. العقود مش مجرد ورقة بينك وبين الشركة، لا، دي بتتسجل على منصة إلكترونية اسمها قوة، وده معناها إنها موثقة ومحمية ومحدش يقدر يغير البنود بعدين، ومكتب العمل يقدر يشوفها فوراً لو حصل أي خلاف. تمام، دلوقتي خلينا ننتقل لنقطة محورية جداً واللي بتبني عليها كل العروض الوظيفية، وهي التمييز بين الحقوق الأساسية والمزايا الإضافية اللي ممكن تتقدم. وهنا الفرق لازم يكون واضح جداً. في حاجة اسمها حقوق وفي حاجة اسمها مزايا. الحقوق دي هي الأساسيات اللي ما فيهاش نقاش، زي الراتب الأساسي. أما المزايا فهي الإضافات الحلوة، زي المكافآت اللي بتخلي العرض أحسن، بس هي مش مضمونة. دلوقتي يلا ندخل في صلب الموضوع والتفاصيل الدقيقة، مع قائمة مراجعة لأهم البنود اللي لازم تتفحص بدقة شديدة في أي عقد عمل. دي بقى قائمة المراجعة الذهبية، 7 بنود أساسية، من أول الراتب والبدلات لحد فترة الإشعار. كل بند فيهم محتاج تركيز كامل قبل ما القلم يلمس الورقة. خلينا نبدأ فيهم. أول سؤال لازم نسأله عن الراتب: الرقم المكتوب ده باكج كامل شامل كل حاجة، ولا لسه هيتضاف عليه بدلات السكن والمواصلات؟ دي نقطة بتفرق جداً في صافي الدخل. فترة التجربة دي مش بس للشركة عشان تختبر الموظف، لا، دي كمان فرصة للموظف إنه يختبر الشركة وبيئة العمل، وخلال الفترة دي أي طرف يقدر ينهي العقد من غير أي التزامات. لازم نتأكد إن العقد بيحدد بوضوح ساعات العمل والإجازات. المعايير الأساسية اللي بندور عليها هي 48 ساعة عمل في الأسبوع كحد أقصى، و21 يوم إجازة مدفوعة على الأقل، مع العلم إن الوافدين في الغالب بياخدوا 30 يوم. وهنا نقطة مهمة جداً وممكن ناس كتير تغفل عنها: الأوفرتايم أو العمل الإضافي. الساعة فيه مش بتتحسب بساعة عادية، لا، بساعة ونصف من الأجر الأساسي، وده مش كرم من الشركة، ده حق بيكفله القانون السعودي. العقد لازم ينص بصراحة على إنه الشركة هي المسؤولة عن المصاريف الكبيرة دي، يعني تكاليف زي الاستقدام أو التأمين الأساسي مش المفروض الموظف يدفعها. انتبهوا كويس، أغلب العقود بتتجدد بالشكل تلقائي. عشان نتجنب ده لازم يتقدم إشعار كتابي ورسمي قبل نهاية العقد ب2 على الأقل. الكلام الشفهي هنا ملوش أي قيمة قانونية. وأخيراً وصلنا للقسم الأخير. هنا بنتكلم عن العقلية الاستراتيجية والمراجعات النهائية اللي لازم تتعمل قبل ما نلتزم بعقد ممكن يحدد مسارنا لسنة أو أكتر. وصلنا للحظة الحاسمة. قبل التوقيع لازم نسأل عن كل صغيرة وكبيرة، نبحث عن سمعة الشركة، نقرأ العقد مرة و2 و3، ولو فيه أي شك لازم نستشير خبير. منوقعش
إلا وإحنا مقتنعين وراضيين تماماً. ودي بقى النصيحة الأهم من كل اللي قلناه، لا ترخصوا من أنفسكم. لازم نكون عارفين قيمتنا المهنية كويس، وما نقبلش بأي عرض يقلل من خبرتنا وكفاءتنا. الموضوع مش شخصي وبس، لما الواحد بيأمل بأقل من قيمته هو مش بس بيأثر على نفسه، هو كمان بيأثر على معايير الرواتب في مجاله كله. ودي غلطة مالية قاتلة بيقع فيها كتير من الناس، إنهم يحسبوا قيمة الراتب بعملة بلدهم. لا، الحسبة الصح لازم تكون على أساس تكاليف المعيشة في السعودية نفسها، لأنها ممكن تكون مختلفة تماماً. وفي النهاية كل ده بيصب في سؤال واحد، بعد مراجعة كل بند لازم كل واحد يسأل نفسه بصدق: هل العرض ده فعلاً يعكس قيمتي الحقيقية؟ الإجابة على السؤال ده هي اللي هتحدد المستقبل المهني.